أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البلد مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم لا أقسم لا أقسم بهذا البلد بهذا البلد بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد حل بهذا البلد حل بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد ووالد وما ولد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في كبد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا لبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. صدق الله العظيم.